السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، تكونوا في صحة جيدة وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. مرحبا بكم كامل في القناة تاعي، مرحبا بكل المشتركين اللي دخلوا جداد للقناة تاعي. نقول لهم دار داركم، انضموا لخياتكم وتفاعلوا معنا، وان شاء الله نفيدوا بعضنا كامل في هذه القناة. قبل ما نبدا la vidéo، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما راكم تشوفوا اليوم ديتكم كما نقولوا تشروا معايا ولا تنزهوا معايا. اللي ما شراش يشوف غير بعينيه، l'essentiel surtout الماعن. حنا نسا كامل، كل جنس انثى، ما كانش وحده ما تحبش الماعن. البنات الصغار يحبوا الماعن، déjà كي يبداو يلعبوا بالقرابج، même عندهم les jouets تاعهم، شغل les jouets مخدومين بالبلاستيك والماعن، شغل يحوسوا لك الحوايج تاع الكوزينة باش يلعبوا بهم. اذا اليوم ديتكم معايا تشوفوا واحد الحانوت في سيدي عبد الله، جاي في البولفار. اللي يعرفوا سيدي عبد الله، هذا جاي في الدخلة تاع سيدي عبد الله. حل جديد، عنده واحد الشهرين هكذاك ملي حل. انا هذا وين شفتوه واكتشفتو، واسمو Dream House، جاي في الدخلة تاع سيدي عبد الله. عنده واحد الماعن انا عجبوني صراحه، عنده عفايس كما يقولوا، عفايس ملاح شابين يهبلوا، وعفايس normal عاديين. و même les prix تاعو تبات لي انا جايين raisonnables، ماشي حاجة غاليه. tellement عندي شحال ما درتش في الماعن وما شريتش وما تبان لي شغل les prix تاعو raisonnables عاديين. وانتم شوفوا وقولوا لي est-ce que les prix تاعو من حساب واش شفتوا، واش حساب واش درتو، est-ce que غاليين les prix تاعو ولا normal. عنده les services، عنده الكيسان وحدهم، عنده بلاستيك، عنده الماعن تاع البامبو، عنده تاع décoration، عنده كل حاجة تحوسوا عليها. الحانوت ما شاء الله عجبني، فيه حوايج يعني شابين. عنده هادوما les plantes، عنده les services تاع لاتاي، الحوايج تاع لاتاي، même تشري بالحاجة كما يقولوا porte-cuillères ولا واش فاش تحطوا ال papier ولا عنده سنيوه تاني، les plateaux تاعو، les plateaux miroir ولا les plateaux تاع les services هايلين شابين يهبلوا. عنده هادوما les services تاني à table، كاين كل وحده وال prix تاعها. كاين هنايا انا بنت لا غالب لازم نحي وجهي. كاين هذا 4 ملايين و 450، تحفة شباب بزاف بزاف. هذا عجب يعني الزميلة تاعي في الخدمه. كنا خرجنا من الخدمة ورحنا باش نشوفو، قلت لها والله عندي شحال ما طليتش على الماعن، قالت لي كاين واحد حل جديد امشي نطلو عليه. رحنا نطلو بين 12 وحده كم على بالكم. قلت لي مالا نصور لكم وتشوفوا، même ما خرجتوش كما يقولوا، même ما شريتوش ولا تشوفوا بعينيكم. كاين هذا service تاني هبلت عليه، شباب بالبزاف هايل، ال prix تاعو 4 ملايين و500. هدايا الثاني اللي راكم تشوفوا فيه، même هذا هو يعني تحفة شباب بالبزاف، وال prix تاعو كما نقولوا ثاني شباب. هذا يدير 2 ملايين و850، وهذا التحتاني 4 ملايين و450. انا الصراحة عجبني هذا الوسطاني اللي فوق هذا، ماشي هذا اللي فوقه واللي فوقه. عنده service تاع لاتاي تاني، عنده هادو les porte هادو ما بيش est-ce que زجاج ولا غير نسيت، بالك بلاستيك. لا لا ماشي بلاستيك، جاي شغل كيفاش نقولوا porte تاع les épices، عفوا تاع les épices، والله نسيت شحال الاخر تاعو. عنده les services هادو تاع الحليب، عنده تاع لاتاي تاني. هادوما ما حطش ال prix تاعهم. عنده هذا ال service bleu هذايا الطباصه عجبني هايل تاني شباب بزاف. عنده هادوما تاع الحليب تاني، هذا البيض تاني تاع الحليب. عنده البخارات تاني، عنده les plantes تاع الصالون اللي يحبوا يحطوهم في الصالون ولا في ال hall تاني شابين. هذا service يدير 585,000 عفوا، تاني شباب مليح مليح للعرضات ولا مليح. هذا تاني ال vert هذا تاني شباب، هذا اللي كما يقولوا كامل الامة الجزائرية شراتو، كامل الجزائريين شراو من هذا الطباصه، يا يكون طبسي واحد كاين في الدار من هذا النوع. هذا تاني شباب، les services تاعو هايلين شابين، يعني همه للي يحبوا الهمه واللي يحبوا كيما نقولوا الحاجة بالطبع كاين، ولا حاجة للعز كاين. وكاين حوايج تاع الدوم، هذا تاني عجبني بالبزاف هايل هايل، يعني شباب بالبزاف. مليحة كي تكون عندك واحد في الدار شغل كيما يقولوا للهمه ليك ولا la famille، ما ماشي عفوا للضياف، ماشي خسارة تحطي روحك انت حاجة شابه وتمتعي بها، وثاني ماشي خسارة كي تحطي للضياف تقابلي بيهم حاجة تكون شابه. هذا تاني bleu هايل. عنده تاني les thermos، عنده les cocottes، عنده تاني يقولوا عليهم، عندهم الطناجر، عندهم الكساكس، عنده كلش كلش كلش، عنده كلش. طبعا الحانوت جديد ما عندوش بزاف من اللي حل، صافي شهرين. كي سقسيت مول الحانوت قال لي عندنا 2 mois، قلت له ماشي موالفه نشوفكم، صح هذيك ماشي طريقي، وما تكون طريقي ما نتوله، جاي في واحد البلاصة شغل ما تبانش، جاي بين الطوموبيلات ما يبانش، لازم شغل تدقي فيه في الطريق هذيك باش تشوفيه. انا موالفه نقضي من عند واحد هنايا كيما خطره صورت لكم Plus que Parfait، جاي هنايا في حومتي ماشي بعيد عليا. هذاك ثاني مليح، وشنو les prix تاعو شوية شوية غاليين، وانما يجيب حوايج ما شاء الله شابين بالبزاف. Les prix راكم تعرفوا كل تاع الماعن من داك يزيد طلعوا من داك يهبطوا. صافي و même هذا ما شريتش عليه، عجبوني هادو les plateaux داير لهم برومو. هذه عجبتني، كاينه هذه، كاينه تاني وحده اللي داير لها 200,000، وكاينه وهذا تاني porte gâteau، هذا تاني يهبل شباب عجبني 450,000. وكاين تاني واحد عجبني ما وريتولكمش بالك، هذا تاني، هذاك تاني شباب بزاف مليح كي تخليه في الدار. عندها هذا تاني، هذا كاين وعجبني هذا هو اللي عجبني تاع 525,000. هذا هو خو deux pièces ب525، هايل شباب بالبزاف. كاين هذا في l'argenté وكاين خو هنايا في ال doré يشبه له. المبخرة هذه والله غير نسيت شحال قالت لي، 200 وحاجة normalement، فيها منها مبخرة ومنها كيما نقولوا فانوس، شابة بالبزاف. هذا ما عرفتش تاع واش، هذا ال service دار بحال العام اللي فات راهو عنده، راه يدير 380. هذاك اللي جاي في شغل في البرونز يجي 200 وحاجة. عنده هذا ال porte gâteau تاني 225. هذه الترموس والله ما على بالي بشحال. كاين تاني حاجة شفتها وقلت نهضر لكم عليها والله غير نسيت، tellement نصور قاعدة نصور وما ننسى قاعدين يبانوا، قاعدة نغص غير باش ما يبانوش نسا ولا ما نصورهمش. كاين هادوما تاني الصفايات، هادوما 50,000، 5,000 عفوا. كاين هادوما تاع الزيت اللي يحبوا حاجة تاع بلاستيك، اللي يفضلوا انه بلاستيك ما يحطوش في تاع الزجاج. كاين هادوما تاني هادو تاع بلاستيك. وهذا الرف باين بلي تاع les porte-manger. هادوما هنايا ما عندوش حاجة بزاف تاع بلاستيك، عنده اغلبية عنده les services وعنده الكوكوطات والكسارن وهادو والكيسان وحوايج تاع البامبو. البلاستيك ما عندوش بزاف. كي جيت خارجه في الباب لقيت حوايج تاع بلاستيك، mais ماشي حاجة على بالي تحبوا معليش الا ما حبيتوش تسمعوا la voix تاعي وما حبيتوش نهضر بزاف نقصوا الفيديو وشوفوا غير les photos. هذا ما كان، بالك يعجبكم. كاين اللي ساكنين في سيدي عبد الله ويشوفوا la vidéo هذه، بالك كاين حوايج يعجبوهم يروحوا يشريو من تما. انا الحانوت ما دايرة مع حتى اتفاق، وما كيما دخلت قلت له est-ce que نقدر نصور، حبيت نشارك معكم الفيديو، قال لي صوري معليش. كي جاي خارجه قال لي est-ce que راكي ديرينا في الاشهار ولا باش؟ قلت له لا لا، انا حبيت نصور المشتركين اللي معايا اللي كاينين سيدي عبد الله يحبوا يشريو ويجيو يشريو. ما دير لي ما نشري من عندك حاجة ديري لي فيها promotion ولا ندير لك حاجة باطل ولا لا لا، اني نصور كما نقولوا حبيت نصور هذا ما كان ونشارك مع المشتركات تاعي. كاين هادو تاني، هادو ما الطباسه الصغار عجبوني هايلين، الدراري صغار ولا même الاستعمال اليومي لينا، تحبي تحط فيه قلب اللوز ولا الزيتون ولا اي حاجة يصلحوا. هادو الطبوقه اللي خرجوا الحال الخطرة هذه عجبوني هايلين تاع الخبز شابين بالبزاف. كاين هادوما اللي يديو معاهم الفطور للخدمة ولا لرجالتهم باش يديو الفطور تاعهم معاهم للخدمة، ولا les porte-manger تاني شابين، les thermos هادوك اسمهم les thermos. كاين هذا تاني service عجبني تاع القهوه، هذا اللي جاي شغل ما باليش حمار ولا rose، واحد la couleur عجبتني شابه، هايل جاي، ما باليش la couleur تاعو اتيراتني. عنده هادو تاني الاخر تاع السكر، عنده منا هادوما اللي يحطوا فيهم السكر، عندهم تاع الزيت، عندهم تاع les épices، عنده بزاف عفايس. ننصحكم تروحوا تزوروه، même les prix تاعو عجبوني. هادوما تاع 120، ها اللي مكتوب فيه 120 130، les porte يحطوا فيهم السكر القهوة عجبوني بالبزاف. قلت بالك نولي نجيب منهم ثلاثة شابين بالبزاف. انا اللي عندي جايين تاع الزجاج، وتاع الزجاج راكم على بالكم كي déjà كي تفديهم يقعدوا يتوسخوا. وعجبني هذا تاع الحليب، هذا اسمه البريق، هذا تاع ال inox جاي هايل 165، لقيتهم يديروا 250. عنده les cocottes هادو تاني، عنده ساب، عنده تاني يا ربي واحد la marque ماكسويل ولا مش كيفاه، قالوا لي مليحة، قال لي ناجحة بالبزاف. عنده هادوما، عنده بزاف عفايس. انا ننصحكم زوروه الا كان تقدروا، كنتو ساكنين في سيدي عبد الله روحوا زوروه، راهو يعني عنده واحد العفايس شابين بالبزاف. اما برا داير في عفايس تاع الفخار وداير تاني عفايس تاع البلاستيك. ومن بعد رحنا من تما للحانوت تاع les épices، راحت اللي تشري اللي معايا تشري، قلت ندير لك ثاني. لقيت واحد الطابله شهاتني وكنت صايمه. قلت والله حتى نصورها معاكم، بالك كاين عفايس تحبوا تشوفوهم ولا تحبوا تشوفوا les prix تاعهم. الفواكه الجافه، كاين الاناناس، ال pistache، كاين العينه، كاين المشماش، كاين كلش، كل الخير كاين. طبعا بزاف دوكا يحضروا رمضان وماذا بهم يشوفوا les prix وين راهم يدوروا باش يشريو. كاين الناس اللي راهي خلصت المشرى تاعها وراهي تسنى في رمضان، راهي تصوم بصيامكم في الجنة ان شاء الله. ربي يتقبل منا ومنكم اجمعين، واللي ما صايميش كيما نقولوا بصحتكم الفطور بصحتكم العشاء. هادو هما الحوايج تاع الفخار اللي عنده. كاين طواجن، كاين القداري، كاين الكساره، كاين كلش، كاين كل الخير. اغتنموا الفرصة الا كان قادرين تشريوه، شنو ما قادرينش كيما نقولوا تنزهوا شوفوا بعينيكم. انا رحت شفت طلعت ال moral تاعي. هذا هو الاسم تاع الحانوت، اسمه دريم هاوس، جاي في الدخلة تاع سيدي عبد الله. داير des bons prix. هاي لك الدخلة تاع سيدي عبد الله. même كاينين هنايا راكم تشوفوا الخيمات راهم يبيعوا فيهم مواد محليه، مواد غذائية محليه. السمان اللي فات، الايامات اللي فاتوا داروا تاع الماعن، والسمانه هذه داروا بالك يديروا pendant 15 يوم داروا تاع المواد الغذائية، وداروا منتوج بلادي كيما نقولوا، دايرين فيهم les promotions. هذه هي الطابله اللي شهاتني، فيها الجوز، فيها اللوز، فيها الزبيب، فيها العينه، فيها كل الخير، فيها الكابويه، زريعه الكابويه، فيها même المونغا، même جفه، الاناناس، كلش، كل الخير، الكيوي، كلش، يعني كل الخير. انا شهاتني، قلت اللي تخدم معايا خليتيني حتى راني صايمه وجيتي شهيتيني في هذه الطاولة، يعني ربي يعطيك ما تمني. معليش l'essentiel شفت غير بعينيا، شبعت بعينيا، شفت وخلاص، شفت les prix. كاين الزبيب هنايا، هدايا زبيب راهو يدير 100,000 الكيلو ولا 150,000، 150، 150، والله ما على بالي كيفاش. هذه واش كاتب هنايا. وهنايا العينة، هاي ديك العينة تاع البلاد راهي دير 100,000. عندنا البنان او يدير 190,000. الفريزة راهي دير 295، وعندنا المونغا راهي دير 210,000. عندنا هذا الزبيب، هذا ما عرفتش الى تاع بلادنا ولا زبيب اصفر خشين، راهو يدير 175,000 100 غرام، ولا ما باليش ولا والله ما فهمت ال prix تاعو. l'essentiel هذا واش داير. كاين التمار، كاين les épices بكل الانواع والاشكال. اذا كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون كانت خفيفة ظريفة عليكم. حاولت نخرجكم تتنزهوا معايا الا ما راكمش تخرجوا، ولا راكم تخرجوا ما راكمش تشوفوا، ولا راكم خدامات ما عندكمش الوقت باش تشوفوا، ديتكم تنزهوا معايا. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo. الا كان وصلتوا لهذه الدقيقة ما تنسونيش بالاشتراك في القناة وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاصدقاء تاعكم، واشتركوا وخليوا لي تعليق مشجع، لان التعليقات هي اللي راهي تطلع الفيديو. ودايما مع التحضيرات تاع رمضان، ربي قدرنا ان شاء الله وربي لحقنا لهذيك الدقيقة باش نصوموه بالصحة والهنا، وربي يتقبلوا منا اجمعين. نلتقي في فيديوهات اخرى ان شاء الله. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تهلاو في رواحتكم، تهلاو في صحيحتكم، تهلاو في العزازه اللي عليكم، في والديكم، في ولادكم، في كل حاجة عزيزه عليكم. نلتقي عفوا باذن الله تعالى. السلام عليكم.